الساعة ب 12 هسه. خويا باكر وراي شغل وتعبان. شوف من يصير السحور تروحون تقعدون، انا راح انام هسه. اي ما تدلل، ب3 انا اودي لك علاوي يقعدك. يلا هسه راح اقوم انام ولازم تقعدوني، ترى ميت من الجوع، اذا ما قعدتوني يعني باكر ما اطلع للشغل. ماشي. يلا تصبح على خير. وانت من اهل الخير حبيبي، توكل. اخذونا الوقت يا ابوي، صارت الساعة ب2، خلينا نروح نحضر السحور، نقعد احمد يتسحر ويانا. يلا خل اقوم. علاوي يلا قوم، مش الساعة لأحمد قل له تعال السحر. يلا راح اصيح ولدي. ايه نايم، خل اروح خل اروح. حكيته؟ حكيته. قعد؟ هسه شوي ويجي. شوي ويجي؟ يلا ماشي، خلنا ناكل على ما يجي. سحر سحر زين. هاي شنو بس؟ اقعد حسين، اقعد حسين. اقعد اقعد خلينا نسحر. اقعد. سحرنا. شنو؟ الساعة ب5. يا سحر هذا. مو قلت لك قعدني؟ مو اديت لك علاوي؟ انا قلت لك قاعد ولا ما قلت لك؟ اديت لك علاوي. ما حد جاي. ما ادري، شوف علاوي وين. عمي روح. كان ضايج محترق بالكيا باقي مستلق، لا ماكل لفه لا سلق، من الجوع يمكن راح. الله هذا ما سوى بكم دقه اليوم الا ما صايرة، عاكد سحوركم وفطوركم وحتى ماي ما خليكم تشربون على هالدقه دقتوها بيه. من الصبح لهسه بالشغل حتى ميه ما شارب، الله يرضاها. انا اعلمكم.